السيد الوالي العرش. صحيح خالد خويا اميليا حبيبنا وكيل. Exclusive by Zak Zak Zak. خاتم الصحية والله ما ينام يزولها كونو حجب ينام. خاتم الصحية والله ما ينام يزولها كونو حجب ينام. طلبتي الفراق وكذا نقبل لك الله سعدي عمري وديري اللي عجبك وكنتي تعرفي على هواك خليتك حصلتيني في الاول خفتيني من فضلك. هذه صومي يلي من عند بدر الزرقاء. تحية منير الحزينة قال لك les malheureux les malheureuses. الشوفير سي عايش خويا merci beaucoup. تحية خليل وبطاطا سيك. خاتم الصحية والله ما ينام ديرتو لهيك عدو حجب ينام. خاتم الصحية يسول هكادو حجة بين معايا. طلبتي الفراق وكان نقبل لك تعذري عمري وديري اللي عجبك. تعرفي انا وين خليتك عشرتيني في الاول خفتيني من قبلك. Exclusive by Zak Zak Zak. نحلف شومي ضرابي ومر بك النار فرضون صافي صار الزبز وحده والبرجر صافي والي الزبز وحده. يا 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 علي صومي قال لي خويا ميلو مصطفى وأمينة قال لك أعطيك الصحة بارك الله فيك. سيك سيك سي سينيو. Merci de tout le monde.